هانتوما الخبز ديالي، راني درت لها التدويره، ما شاركتش معكم الصراحه، كنت بغيت نشاركها ولكن صنع ليا التليفون، داكشي علاش ما صورتش. ايوا هذا الشيء اللي كاين. الخبز ديالي درت داك التدويره اللي قلت لكم بالدقيق وال force والماء، حك مطيشه طرية محكوكه، سميتو مطحونه، مطيشه طيبة مطحونه، صافي. ودرت هذا الطريفات ديال الدجاج. هانتوما الخبز ديالي، الطريفات ديال الدجاج والشعريه. سمحوا لي ما كنقدرش نكمل الهضره. الشعرية وطريفات الدجاج، صافي. غادي نخليها طيب. يلا خليكم معايا الحباب ديالي. السلام عليكم مشاهدين ديالي العزاز، كي درتو؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وما خصكم حتى خير ان شاء الله يا رب العالمين. الله يحفظ لكم وليداتكم والله يشافي الجميع يا ربي الحبيب. ومرة اخرى سنة سعيدة على الجميع، الله يدخلها علينا وعليكم بالصحة والسلامة والرزق والتيسير ان شاء الله يا ربي على الجميع. كنبغيو الخير للجميع، نطلبوا ربي يوفق الجميع يا ربي الحبيب، والله يحفظ بلادنا وبلاد المسلمين يا ربي امين من كل الفتن. الحباب ديالنا غادي نشارك معكم ان شاء الله اليوم العشاء ديالي مع هذا الريح هذا. راه حنا مرضين، الله ينجيكم، الله يعافينا ويعافيكم. ما بقيناش كنقدو ناكلو شي حاجة ثقيلة. شحال ديال الصراحة الدراري ما بقوش كياكلو. كنت راه ندير شوية ديال الحريره خفيفة تفاجي لهم شي شوية على هاد الرواح وما هاد الكحه. ايوا هادشي اللي كاين، الحمد لله، الشكر لله على كل حال. ربي كيتفكرنا، الحمد لله، الشكر لله. عندي هنايا المكونات الاساسيين ديال الحريره وما هادو راني حاطاهم هنا، من غير الدقيق راه مازال ما حطاش ال force اللي غندور به الحريره. هنايا القزبر تبارك الله ما شاء الله طري تبارك الله، كما كنعرفوا الربيع ديال الشتاء ديال فصل الشتاء تيكون مفيد بزاف، كيكون فيه الماء، كمية ديال السوائل كثيرة. نطحنوه باش تخرج ديك العصاره، ماشي غير نقردوه، نطحنوه باش نستافدو من ديك العويدات بحال هادو ديال القزبر، بحال هادو ديال الكرافس ما شاء الله. غادي نطحنوهم، هادو راه ما كيترماوش هاد الكرافس، راه هما هادو هما اللي فيهم الريحة. هانتوما الخضر هادو هما اللي زعما اللي فيهم الجهد ديال الكرافس. هانتوما الخوص ديالي المعدنوس حتى هو تبارك الله ما شاء الله. وعندي هنا مطيشه باش غادي ندور الحريره ان شاء الله. غادي نديرها فاش نصب ندير هاد المطيشه نغسلها ونديرها هكا في ديك المريقه واحد 10 دقائق ونحيدها، نحيد لها القشيره، ونطحنها ان شاء الله. والمكون الاساسي هنايا هو الحمص. الحمص ضروري في الحريره، انا ما كنديرش العدس والفول. كتجي ثقيلة الحريره بحال النسمه ديال الدواز، بالحمص كتجي زوينة وكتجي خفيفة كتحس بالمذاق ديال الحريره والمذاق ديال الكرافس ومعدنوس وقزبر. هانتوما الخوص ديالي. بالنسبة للتوابل عندي هنا البزار، غندير غير القياس، حنا مرادين ما خصنا بو حروره بزاف. السكينجبير، الخرقوم، المليحه ما حطيتهاش، المهم المليحه. هادشي بالنسبة للنصيب. والزيت، الزيت كنديرو واحد ربع كاس، ما تنكثروش الزيت في الحريره. هادشي اللي كاين الخوت. بالنسبة للتدويره كاين هنايا عندي حك مطيشه ولا مركز طماطم، عندي الضماد ديال البنه جوج، عندي هنايا الشعرية، هادشي ديال التدويره. وعندي هنا فاش نكون كندور الحريره غادي نقطع هاد الصدر ديال الدجاج. انا ولادي ما تيبغيوليش الحريره بالطريفات ديال اللحم، غادي ندير في الصدر ديال الدجاج كنقطعو مكعبات، حتى كندير داك الخليط ديال الدقيق كنديرو فوق الحريره، كنخليه حتى كيغلى، عاد كندير الطريفات ديال الدجاج. الصدر ديال الدجاج راه دغيا دغيا كيطيب. يا راه الخوص ديالي خليكم معايا، انا غادي نقي هاد الربيع وغادي نطحنو ولا غادي نقردو رقيق، نقدر نطحنو حسن. يلا الخوص ديالنا خليكم معايا. صافي هنايا قطعت الربيع غير هكا بشكل عشوائي،. غادي نكب عليه الماء ونطحنو. نتوما بلا ما نبقى عاد نقرب نطحنو باش نستافدو حتى من ديك الكمية ديال الماء اللي كاين في الكرافس والمعدنوس والقزبر. صافي غادي نطحنو ونرجعو. بسم الله. غادي نطحنو ان شاء الله ونرجعو. الحمد لله، الشكر لله. دابا غادي نضيفو غير التوابل. نهز غير واحد الخوص ديالي ربع مطحون كما شفتوا نتوما الخوص ديالي. صافي غادي نحكي واحد البصيله دابا، بصيله متوسطه، ضروري الحريره نحكو فيها بصيله، وندير التوابل وندير سميتو الزيت ونرجعها طيب. يلا الخوص ديالي خليكم معايا. الخرقوم ندير معلقه غير صغيرة اللي كندير بها نتوما الخوص ديالي دي صغيرة، شحال مرة وريتها لكم. غادي ندير 3 منها قياس معلقه كبيرة، وندير سكينجبير. نتوما الخوص ديالي غادي نزيد وحده ديال سكينجبير. صافي ندير البزار. البزار ما غاديش نكثر، غندير غير وحده هذه صغيرة ما عامراش كما شفتوا بركة. نديرو مليحة مليحة. دابا انا فاش نكونوا كندورو وغادي نشوفوا ندوقوا، فاش نديروا التدويره ندوقوا الا خاصها ونزيدوا. بقى لي غير الزيت. صافي ونزيد الماء، الكمية ديال الماء، ونرجعها طيب. يلا خليكم معايا الحباب ديالي. دابا غادي نديروا الحمص. نتوما الخوص ديالي كلشي بارد، الماء بارد، والحمص ما داير ما مغليه ما والو، غير طحنت ربيع، درت التوابل وغادي ضفت الحمص، غندير الزويته، نزيد شوية الماء صافي ونرجعها طيب. يلا خليكم معايا الحباب. صافي مرقت هنايا، زدت الماء، درت الزيت كما شفتوا معايا. البصيله محكوكه هي هذه، ضروري بصيله محكوكه في الحريره. يلا خليكم معايا الحباب ديالي. غادي نسد على الكوكوط ونخليه الحمص يطيب. الخبز ديالي ما شاركتش معكم الطريقة فاش كنت كندورها. نتوما الحباب ديالي تبارك الله ما شاء الله، الطويجين ديالي يا سلام يا سلام. نتوما الخبز ديالي بطاطا فلفله مطيشه وفلفله حارة. يلا الحباب ديالنا خليكم معايا. صافي غادي نغطي على الطاجين، نقص عليه نخليه يطيب على خاطرو. يلا الخبز ديالي تبارك الله ما شاء الله، المناظر ديالو يا سلام تيشهي. تبارك الله الصلاة على النبي. طاجين يا سلام يا سلام على الفلفله خضراء اولا فلفله خضراء وحمراء في الطاجين مع البطاطا، كتجي رائعة، كيعطي واحد المذاق للطاجين يا سلام. يلا خليكم معايا الحباب ديالي. الطاجين تبارك الله ما شاء الله راه قريب يطيب، نتسنى غير نشوف شي شوية ما شاء الله. هانتوما الخبز ديالي كلشي طايب، نتسنى غير ينشف شوية نحيدو. تبارك الله ما شاء الله. باش يضرب. صلصه.